بتنمر، يعني انا ماش بتنمر، بحكي بصراحة. باع أنس. بما أنه أول مرة ندخل قز مع بعض، يلا عادي عادي. okay احكي. أما أنا كنت فاتحة live بحسابي الاحتياطي، كانوا يقولوا لي أنس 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 طالبك. أنا قلت معقولة أنس أنس؟ لأنه أنس ما يفتح live، أنا اللي عارفة إنه أنس ما يفتح live على التيك توك. قالوا لي أنس طالبك أنس طالبك أنس طالبك. قلت لهم أنس طالبني؟ كان قلت لهم منو أنس منو أنس؟ كان يقولوا لي أنس الشايب. قلت لهم أنا أنس الشايب ما ضايفته بهذا حسابي، أنا عبالي ضايفتي، بعدين ضفتك من حسابي الثاني. تمام، لقيتك انت ما ضايفني. بعدين قلت لهم خلاص انا ما اقدر اضيف انس الشايب لانه انا ما ضايفته بهذا حسابي. بعدين فتحت live بهذا الحساب. انا مو اقول لك ان انا ما كنت ضايفتك بهذا حسابي. انا اجوا علي ناس، قلت لك في كمية ناس اجوا، نار بتقول ما تعرفك وقصف وابصر شو، فانا لا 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 لا، انا لما حكوا لي هيك ما يعني طنشت. ليش؟ لانه انا اصلا لما يعني بقول انا بحكي صريح، انا ما بحب اخبي جواتي، انا شخص صريح، بحكي الاشخاص الطيبين واللي قلبهم نظيف من جوا ببين عليهم على وجههم، فهمت علي؟ وانت شخصيتك ما شاء الله بتجنن، ف يعني ما اكيد يعني بعرف انك ما حتحكي هيك. انا لما دخلت لما بشوف فيديوهاتك، دخلت على صفحتك، لما شفت فيديوهاتك بتجنني ما شاء الله عنك، تمام؟ وشفتك عملتي لي متابعة، رديت لك.